أهلا وسهلا بيكم في وصفة جديدة من وصفات مطبخ أكلك منين. طبعا الجواب باين من عنوانه. معانا النهاردة وصفة جميلة وجديدة بنكهة جديدة للفراخ المشوية. يلا بينا نشوف مقاديرنا ونشوف هنعمل ايه. مقادير وصفتنا النهاردة: 3 من صدور الفراخ المخلية، 1.5 معلقة كبيرة من الزبادي السادة، 2 معلقة كبيرة من عصير الليمون الفريش، 2 معلقة كبيرة من زيت الزيتون، 1 معلقة كبيرة من صلصة الطماطم. بهاراتنا: 1 معلقة صغيرة من الملح، 1 معلقة صغيرة من الفلفل الأسود، 1 معلقة صغيرة من البابريكا، ربع معلقة صغيرة من الكمون، رشة قرفة، وشطة حسب الرغبة. وطبعا ما ننساش معلقة صغيرة من الثوم المفروم. يلا بينا نشوف مقاديرنا ونشوف وصفتنا هنعمل ايه. يلا نعمل التتبيلة بتاعتنا. هنبتدي الأول بالزبادي، زي ما قلنا 1.5 معلقة كبيرة زبادي، 2 معلقة كبار من عصير الليمون، و2 معلقة كبار من زيت الزيتون، ومعانا المعلقة الكبيرة من الصلصة. ونبتدي نحط البهارات بتاعتنا: الملح، الفلفل الأسود، البابريكا، ربع معلقة الكمون، الشطة حسب الرغبة، ورشة القرفة، ومعلقة الثوم المفروم. وهنقلب ده كله مع بعض. ويلا بينا نقطع الفراخ عشان نحطها في التتبيلة. طيب احنا معانا أقاويل كتير في حكاية غسل الفراخ. في ناس تقولك ما ينفعش تتغسل، وفي ناس تقول لا ينفع تتغسل. أنا واحدة من الناس اللي بحب أغسلها، بس بغسلها بطريقة اللي هي ما تبهدلش الحوض حواليا. يعني بنقعها في مية وليمون، وبعد كده بصفي المية والليمون وانقعها في مية بس، وطبعا بغسل بعد كده كل حاجة حواليا. لما نيجي نقطع الفراخ يحبذ يعني اللي احنا نشيل كل الدهون دي. الوصفة دي ممكن تتعمل بوراك فراخ، بس انا حابة ان هي تبقى بالصدور. هناخد الصدر بالحتة دي ونقطع كده. ده السمك المطلوب. ما تخافوش، السمك مش تخين وهي هتستوي، لانها هتقعد في التتبيلة مدة طويلة، والزبادي والليمون بيسووا الحاجة. ودلوقتي هنحط الفراخ في التتبيلة، بس مش هينفع ناخدها كلها مرة واحدة ونحطها في التتبيلة. هننزل بقطعة قطعة، ونحاول نغطي كل قطعة في التتبيلة. هنقلبهم كويس في التتبيلة، نضمن ان كل الحتة من الفراخ متغطية كويس. وهنسيبها في التتبيلة من 2 ل8 ساعات. مفيش مشكلة خالص لو اتبلت من قبلها في يوم واتحطت في التلاجة. وده شكل الفراخ بعد ما اتحطت في التتبيلة. واشوفكم بعد ما تطلع من التلاجة. ورجعنا لكم تاني بعد ما الفراخ قعدت 8 ساعات في التلاجة.
طبعا كنا لازم نبقى مغطيينها علشان ما تعملش اي ريحة في التلاجة، وفي نفس الوقت هي ما تنشفش. هنشيل الغطا من عليها وهنبتدي نحطها في السياخ. هنستخدم السياخ الحديد دي، ولو مش متاحة عندنا ممكن جدا نستخدم الأعواد الخشب بتاعة الشيش طاووق. هناخد كل واحدة نحطها في سخين، لازم يبقوا في سخين علشان تبقى مستوية حلو وتبقى ممسوكة كويس. بس نخلي بالنا من ايدينا واحنا بنحطها، هنحاول نحط فيها على قد ما نقدر. طبعا لازم نستخدم طبق تحتيها علشان لو اي حاجة وقعت من التتبيلة ما تبهدلناش الدنيا. وده منظر الفراخ بعد ما حطيناهم في الاسياخ وشلنا الطبق بتاع التتبيلة ونضفنا المكان حوالينا من اي حاجة وقعت. ممكن نغطيها ونحطها في التلاجة لغاية ما نسخن الشواية عشان نبتدي نشوي. لو ما عندناش شواية متاحة في البيت ممكن نحطها في صينية ونحطها على درجة عالية في الفرن زي 180 مئوي 375 فahrenheit، او ممكن لو عندنا شواية بتشوي على عين البوتاجاز من فوق نشوي فيها. وانا النهاردة ده اللي هستخدمه، اللي انا هشوي على عين البوتاجاز من فوق وهنشوف مع بعض. ودلوقتي جه دور اللي احنا نشوي الفراخ على البوتاجاز زي ما اتفقنا. انا عندي الشواية دي بسخنها الاول على درجة حرارة عالية وابتدي احط عليها الفراخ. مهم قوي نسمع الصوت ده. اهم حاجة احنا مش هنقلب خالص الفراخ قبل ما يعدي 4 دقايق، لانها هتبقى ماسكة من تحت. لو حاولنا ان احنا نقلبها هتتهري معانا، فهنسيبها 4 دقايق وبعدين نبقى نقلبها مع بعض. دلوقتي احنا هنقلبه على الوش التاني، هنحاول نسلكها بالراحة. احنا لازم نقلب الفراخ تقريبا كل 5 دقايق عشان نضمن ان هي بتستوي وبتاخد لون من ناحيتين. خلي بالنا من ايدينا. هي مش هتاخد على الشواية او على الصاجة اللي انا حطاها دي اكتر من ربع ساعة لتلت ساعة. طبعا احنا بنوطي النار بعد فترة، ما بنسيبهاش على العالي على طول، يعني هما اول 5 دقايق بس اللي بنسيبها عالية، وبعد كده بنوطيها شوية علشان ما تحرقش الفراخ وفي نفس الوقت الفراخ تستوي كويس. معلومة مهمة عشان نعرف ان هي استوت، كل ما هندوس عليها كده مش هتنزل مية لانها خلاص استوت من جوه. مش عايزين طبعا نشد عليها في السوا علشان ما تنشفش، هي كده اخدت اللون والسوا المطلوب. ودلوقتي هنطلعها، وده الشكل النهائي معانا للفراخ بعد ما خلصنا تسويتها. ممكن نقدمها مع عيش تركي زي العيش المخطوط، او ممكن نقدمها مع مكرونة بالصلصة، او ممكن نقدمها مع رز ابيض. ممكن يتعمل جنبها سلطة طحينة، ممكن يتعمل جنبها سلطة خيار وطماطم، او ممكن يتعمل جنبها سلطة زبادي بالخيار. طبعا شكلها مستوي جدا،
ريحتها حلوة جدا. وبألف هنا، واشوفكم في وصفة جديدة من وصفات مطبخ أكلك منين.